بالنسبة للثمن. تقليدا لغيره، فلكل حتى هنا. حكاية. السلام عليكم. قلب بوصلة، وما كتب لك ستبلغه ولو مشيت. البضاعة باقا جديدة. إن الحياة لا تخون من من يجاهد كازا عندكم كاين شي حاجة أخرى. بيده، الطريق لا انا يسير ال couleur هو هذا اللي لابسين هنا. بالشجاعة على أن تكون أنت كما الشريط ديالو راه كيدير هو شوية على الركبة، pièce كتجي ناضية، اللهم بارك، في هذا ال couleur هذا. انا حالي بالنسبة للثمن شحال هنايا؟ 140 درهم، يا كيبقى ب 120 درهم، باقي 120 درهم. الجد ديال ال pièce complète، ما كاينش شي حاجة اخرى من غير 120 درهم. وبالنسبة بغيتي تعرف العنوان ديالنا فين كاين، دخل page فيما طلع لك الفيديو غتلقى العنوان.